في بلد المياه أزمة ماء. ماء ماء. حافظ على المي بتحافظ على الإنسان. إعلان للترشيد في استخدام المياه ومؤتمر في ذات الإطار ربما لحفظ الأمان قبل فوات الأوان. We are wasting each year about 1,200,000 cubic meter. نحن نهدر كل عام نحو 1,200,000,000 متر مكعب من المياه في البحر. الخطة العشرية تتضمن مشاريع لبناء 49 سداً وبحيرات اصطناعية لتخزين المياه وتأمين إدارة الثروة المائية للاستخدام الزراعي والاستهلاك المنزلي. في لبنان ثروة مائية تعادل ثروات المنطقة بأسرها من الماء، لكن الاستفادة منها تبقى في الحد الأدنى. أما الجزء الأكبر فيجد له طريقاً إلى الضياع. عندك كمية كبرى عم تروح بالبحر، إن كان بالبحر فوق الأرض إن كان بالبحر تحت الأرض. عندنا نهر بشكة، نهر بضخ بالسنة تحت الأرض بروح دغري على البحر، 700,000,000 متر مكعب يعني قد الليطانة. ممكن هذا نصدره على قبر ناخد حقه، ممكن نروي الساحل. المشكلة ليست جديدة بل تعود في التاريخ لسنوات، حين تركت الحكومات المتعاقبة أنهار لبنان ومياهه الجوفية بلا أدنى اهتمام. بيجينا ساعة كل 3 أيام ساعة، وبالتالي في سوء إدارة بالوقت يلي الموارد المائية الموجودة عندنا لو كان في إدارة مضبوطة بتأملنا 24 ساعة على 24 ساعة. فإذا سوء إدارة بالداخل من كذا من عشرات السنين حصل في تخطيط لسدود لاستعمال المياه. عندنا بالجنوب مشروع الليطانة من 48 بعده لهلا بيروحوا بيجوا ما بيتنفذ إلا بجانب منه. وإذا كانت الأزمة اليوم تتعلق بانخفاض بنسبة الثلث في مياه، فإن الخشية من أن تصبح ثروة لبنان من المياه بنسبة الثلث مما هي عليه الآن، ولعل نهر بيروت خير شاهد على ذلك. فهذا النهر الذي كان يفيض قبل سنوات أضحى اليوم موقفا للشاحنات ومرتعا للحيوانات. كان يا مكان في هذا المكان نهر يخترق المدينة ويسقي الزرع والإنسان. جف النهر وذهب الزرع وبقي من بقي من الإنسان. من نهر بيروت علي هاشم.